السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيزي المكافح. بما اننا داخلين على شهر رمضان، وللأسف الغشاشين بيكتروا بسبب الإقبال الشديد على المنتجات الغذائية، فاحنا ان شاء الله الفترة اللي جاية هنعرض فيديوهات عن غش المنتجات الغذائية وازاي تفرق بين المنتجات الأصلية والمنتجات المغشوشة. فلو حابين النوعية دي من الفيديوهات ياريت تكتبوا لنا في التعليقات. وان شاء الله احنا في الفيديو ده هنبدأ بالمكسرات. عزيزي المكافح، ما تفكرش ان كل المكسرات اللي انت بتاكلها بتكون مكسرات اصلية. دي ممكن تكون مغشوشة بطرق لا تخطر على بال البشر. كمان ما تفكرش ان كل مصانع الحلويات بتستخدم في صناعة الحلويات مكسرات اصلية. انت ممكن تكون بتاكل حلويات بالفستق وتكون فاكر ان ده فستق اصلي، بس في الحقيقة مفيهوش ولا جرام واحد من الفستق، وتكون عبارة عن خليط غير معروف ويتباع على انه مكسرات. ناس كتير ومصانع اكتر بتستخدم اساليب غش المكسرات زي الكاجو واللوز وعين الجمل. وقبل ما نعرف الاساليب دي، يا ريت نكسب فضل الصلاة على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ولو لسه أول مرة تشوفني يا ريت تشرفني باشتراكك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل عشان فيديوهاتنا الجديدة توصلك أول بأول. ويا ريت لو عجبك الفيديو ده يا ريت تدعمنا بالضغط على زر لايك. ويا ريت نعمل شير كتير عشان الفيديو ده يوصل لأكبر عدد من الناس ويقدروا يفرقوا بين المكسرات الأصلية والمغشوشة. الواحد بقى مش عارف يعمل ايه وسط المنتجات المغشوشة اللي بقت موجودة في السوق بكميات كبيرة. كل حاجة بقى فيها غش: القهوة، الشاي، عسل النحل، الطحينة، الحلاوة الطحينية، وغيرها كتير من المنتجات. وناس كتير بتشتري الحاجات دي كلها وبتستخدمها في وصفات الطبخ في البيت ومفكرين ان هي منتجات اصلية، بس للأسف بتكون منتجات مغشوشة. وأول غش معانا هو غش الفستق الحلبي. الفستق من أنواع المكسرات اللي بتكون موجودة في معظم الحلويات، مع إن سعرها بيكون غالي جدا. انت عشان تشتري كيلو فستق بالأسعار الحالية انت محتاج تعمل سلفة من الشغل او تستلف من صاحبك او تعملي جمعية مع الجيران عشان تشتري كيلو واحد بس من الفستق. بس بس لما نيجي نشتري حلويات معمولة بالفستق بنلاقي الأسعار معقولة ومناسبة للجميع، فناس كتير تقول احنا نشتري جاهز أوفر ما نعمل في البيت. وفعلا دي حقيقة، بس الحقيقة اللي ناس كتير ما بتعرفهاش ومش عارفاها ان الفستق اللي بيكون موجود في الحلويات دي بيكون فستق مغشوش. لأن الحصول على الفستق الأصلي الموضوع فيه مش سهل، لأنه بيجي من على شجرة الفستق الحلبي، وبعد نضوج حبات الفستق بيتحول لونه من الأخضر للأحمر، وبيتم جمع الثمار عن طريق الماكينات أو بالطريقة اليدوية عن طريق العمال. بعدها بيجي واخدين الحبوب دي ومدخلينها على ماكينة لإزالة القشور الخارجية، ويظهر لينا الفستق اللي احنا كلنا عارفينه. ده بيكون الفستق الأصلي. بس للأسف دلوقتي الغشاشين كتروا وبقوا يتفننوا في الغش، ومش عايزك تتصدم من اللي انت هتسمعه دلوقتي في طرق غش الفستق، لأنها طرق يشيب لها الولدان، الشيطان نفسه يسقف ليهم بسبب أفكارهم الجهنمية. وأول طريقة للغش عن طريق البسلة. أيوة زي ما سمعتني كده يا عزيزي المكافح، بيدخلوا البسلة في غش الفستق، ودي الطريقة الأكثر انتشارا لأنها صعب تفرق بين البسلة بعد غشها والفستق. في الأول بيجيبوا البسلة المجمدة وحاطينها على النار ويبدأوا في عملية التحميص، وفي وقت عملية التحميص بيجهزوا الملونات الغذائية اللي هي لونها الأخضر ويحطوها في المية ويدوبوها، وفي وقت التحميص يبدأوا إن هم يضيفوها تدريجي على البسلة. وبعد انتهاء عملية التحميص بيضيفوا عليها نكهة الفستق الحلبي، وبعدها بيتم طحن البسلة ويضيفوا عليها السكر والملونات الخضراء مرة تانية. بعدها يرجعوا يحمصوه كمان مرة، وبكده اتحولت البسلة للفستق الحلبي بالطعم واللون والريحة، وكده بقى عندك فستق أصلي بس مغشوش. والطريقة التانية إن هما بيجيبوا البسلة ويدخلوها الفرن ويبدأوا إن هما يقلبوها من وقت للتاني لحد ما تحمص. بعدها بيجوا مطلعينها من الفرن ويطحنوها ويضيفوا عليها السكر، كمان اللون الغذائي الأخضر،
ونكهة الفستق الحلبي، ويجوا مدخلينها الفرن تاني للتحميص، وبعدها تخرج. وكده انت بيكون عندك فستق مغشوش بطعم وريحة ولون الفستق الحلبي الأصلي. وبيتم استخدام الخليط ده في صناعة الحلويات، وكمان بيتم بيعه للتجار، وللأسف الناس بتشتريه وتاكله وهي مفكرة ان هي اشترت وكالة فستق أصلي، وهم في الحقيقة مش عارفين ان هم كلوا بسلة. كمان بيتم غش الفستق بالحمص، ايوه زي ما سمعتني كده يا عزيزي المكافح، بالحمص. مش بقولك طرق لا تخطر على بال بشر، الشيطان يسقف للغشاشين لانهم ابتكروا طرق لا تخطر على بال. والغشاشين في البداية بيجيبوا الحمص ويبدأوا ان هم يضيفوا عليه اللون الاخضر ونكهة الفستق، ويضيفوا عليه السكر وماء الورد، وبعدها بيطحنوه ويدخلوه الفرن لحد ما يحمص. وبكده الخليط ده بيتحول للفستق، ويقع المستهلك الغلبان ضحية للغشاشين. كمان بيتم غش الفستق عن طريق الفول السوداني. والله انا شايف ان الفول السوداني اهون شوية، على الاقل الفول السوداني اغلى من البسلة والحمص. في الاول بيجيبوا حبوب الفول السوداني ويقشروه ويطحنوه على درجة متوسطة عشان تدي شكل الحبيبات، بعدها بيضيفوا ليه اللون الغذائي الاخضر ونكهة الفستق الحلبي. بعدها بيسيبوا الخليط ده لمدة 20 دقيقة عشان يمتص اللون والنكهات. بعدها بيدخلوه الفرن لمدة ساعة على درجة حرارة متوسطة. بعدها بيخرج الخليط كأنه فستق حلبي أصلي، وبيتم بيعه واستخدامه في الحلويات، وصعب اللي انت تفرق هل ده فول سوداني ولا فستق أصلي. ومن أسوأ أو أنكر طرق غش الفستق هو غشه بورق السبانخ. أيوة السبانخ بتدخل في غش الفستق، مش عايزك تستغرب عشان اللي جاي أغرب. الغشاشين بيجيبوا السبانخ وبيحطوها في الخلاط ويبدأوا يضيفوا المية، وكمان بيضيفوا للخليط البيض، فانيليا، زيت النباتي، الخل، وبرضه بيحطوا له نكهة الفستق والسكر. تحس ان هما بيعملوا كيك مش بيغشوا منتج. وبيتم خلط المكونات ديت مع بعضها، وبعدها بيضيفوا عليها الدقيق والبيكنج باودر والفانيليا مرة تانية. مش بقولك يا عزيزي المكافح دول بيعملوا كيك. بعدها بيصبوا الخليط ده في الصينية ويدخلوه الفرن لمدة 10 دقايق لحد ما يبدأ الخليط ده في التماسك. بعدها يطلعوه من الفرن ويقطعوه لقطع. بعدها بيتم طحن الخليط ويتحول لفستق مطحون، بيدخل في صناعة الحلويات وبيتم بيعه. وفي بعض الغشاشين ان هم بيضيفوا على الخليط بعض حبات الفستق الأصلي لإتمام عملية خداع الزبائن، ولو احتاج الخليط ده لون أخضر إضافي يضيفوله عادي. وطبعا مش كل الفستق اللي لونه بيكون أخضر زاهي بيكون فستق مغشوش، لأ طبعا، لأن في بعض مصانع الحلويات بيحطوا الفستق في المية المغلية لمدة 15 دقيقة، وده لسهولة تقشيره. وبعد عملية التقشير بيظهر لينا الفستق. بعدها بيدخل على الفرن على نار هادية للتحميص، وبعد عملية التحميص بيتم طحنه في الخلاط ويخرج لينا فستق حلبي مطحون بشكل جميل ومميز. غش جوز عين الجمل. وبيتم غش عين الجمل عن طريق حبوب الفول السوداني المطحون الغير محمصة. بعدها بيجيبوا مكسرات عين الجمل المطحونة والغير محمصة وبيضيفوا عليها نكهة مكسرات عين الجمل وبيقلبوها مع بعض، وكده بيكون الخليط كله اتحول لمكسرات عين الجمل. وبيتم استخدام الخليط في صناعة الحلويات أو بيعه للناس مع عدم وجود أي فرق في القوام أو الطعم أو اللون أو الريحة. غش الكاجو. طبعا مصانع الحلويات ما بتغشش الفستق بس ولا عين الجمل، كمان بتغش الكاجو، لأن اللي بيغش حاجة ممكن يغش كل حاجة. والكاجو الأصلي بيتم الحصول عليه عن طريق شجرة الكاجو، وكل ثمرة بيكون موجود فيها حباية واحدة بس. وبيتم فصل حبيبات الكاجو عن الثمار عن طريق العمال، وبعد عملية الفصل بيتم تجفيف حبيبات الكاجو تحت أشعة الشمس. بعدها بيتم التخلص من الزيت والقشور السامة اللي موجودة حوالين حباية الكاجو، والعملية دي بتتم يدويا أو عن طريق الماكينات.
فكده بيكون معانا كاجو طازة أصلي. وطبعا كلنا عارفين ان اسعار مكسرات الكاجو غالية جدا، وعشان كده مصانع الحلويات خصوصا في الهند بتستخدم مكسرات كاجو غير اصلية عن طريق صناعة حبيبات الكاجو عن طريق العجين، ويبدأ ان هم يشكلوا العجينة على هيئة حبيبات. بس طبعا الطريقة دي مش بتنجح دايما لان معظم الناس بتكتشفها، والطريقة ديت بتنجح بنسبة كبيرة عن طريقة الطحن. ودي الطريقة المعتمدة أكتر في الغش، إن هم يطحنوا المكسرات ويبيعوها مطحونة. فعشان كده الأفضل إن إحنا نشتري المكسرات حبوب ونطحنها إحنا بنفسنا. أو اللي أنت ممكن تعمل الحلويات عن طريق الفول السوداني، وتبدأ اللي أنت تضيف ليه الألوان والمنكهات. لأنك لو اشتريت أي نوع من أنواع المكسرات مطحونة، سواء كان كاجو أو عين الجمل أو الفستق، فأنت بنسبة كبيرة هتكون ضحية للغش. غش اللوز وغش مكسرات اللوز بيتم بنفس الطريقة، ان هم بيجيبوا الفول السوداني المطحون ويبدأوا ان هم يضيفوا عليه منكهات وطعم اللوز اللي هو معروف بالريحة او زيت اللوز، وفي الاخر بيبيعوه على انه مكسرات اللوز وبيستخدموه في صناعة الحلويات، او بيعوا للناس على انه مكسرات لوز مطحونة. والله يا عزيزي المكافح، انا شايف ان احنا نعتمد على الفول السوداني لانه تقريبا اساسي في عمليات غش المكسرات كلها. في النهاية يا عزيزي المكافح، نصيحتي ليك عشان تتفادى الغش والغشاشين في المكسرات بالذات انك تشتري المكسرات حبوب وتبدأ اللي انت تطحنها بنفسك. ولو هتشتري اي نوع من انواع المكسرات المطحونة، يبقى لازم تشتريها من مصدر موثوق منه، او افضل اللي انت ما تشتريش مكسرات مطحونة خالص. اتمنى الفيديو ده يكون عجبكم، ولو عجبكم ياريت تدعمونا بالضغط على زر لايك، وانتظروني ان شاء الله في فيديوهات تانية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.